السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ شني وين ما وين ساكتين؟ ماكو، ما درانا مو يمكم. هسه راح اصور لكم شلون تعزفون على الاورج مع اغنية اهداء لكم. بس هذا اورج مو حقيقي، على الايباد. آخ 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 آخ. ولدي ولدي شقد احبهم نفس بالروح، ولدي ولدي شقد احبهم نفس بالروح، خايب دفعت سنين عمر وكبرتهم، كنت العب وياهم من يلعبون، ساعة امهم اصيروا وساعة اختهم. صرت لهم ابو من مرهم العوز، صرت لهم ابو من مرهم العوز، يتامى بلي ابو ما حسستهم. يتامى بلي ابو ما حسستهم. وين دربك وين دربك ليش متغرب شجاك؟ وين دربك مو عذور من ناسي كلهم، وليش متغير لأجلهم؟ اللي يرضيهم رضاتك. وين دربك وين دربك؟ وهذا اهداء من اخوكم علاوي بن البحري. منورين شباب، كلكم شلع قلع. قولوا لي ايش رايكم بالعزف مالتي.